مرحبا بكم. كلاب خطيرة للغاية. هذا هو ما تطلقه عدد من الدول على بعض فصائل الكلاب التي تعد عدوانية مقارنة بغيرها. هذه الفصائل نتاج مزج لفصائل من الكلاب للحصول على كلاب مختلفة بغرض العراق والدفاع والهجوم والحراسة. وبوضع حالتهم الجسدية وحجمهم وقوتهم في الاعتبار، فإن لديهم القدرة على الهجوم محدثين إصابات بالغة، وربما تصبح مميتة أحيانا، مما يجبر السلطات على إصدار قوانين تنظم امتلاكهم. في هذا المقطع نقدم لكم 10 فصائل من الكلاب الأكثر خطورة في العالم. رقم 1. بيتبول ترير. لا ينصح باقتناء هذه الكلاب في جو عائلي على الإطلاق، لأنهم لا يتمتعون بمزاج مستقر، ودائما لديهم جاهزية للهجوم حال أزعجهم أي شيء. يجب أن يظهر مالك هذا الكلب دائما الشدة والحسم، لأن التربية الصحيحة له في سن صغيرة تحوله إلى كلب رائع. يمكن إضافة بعض الكلاب الأخرى لهذه القائمة، وهذا يعتمد على البلد والمنطقة التي يعيشون بها، مثل البريسا كاناريو والماستيف النابوليونو والماستيف الفرنسي. رقم 2. ستافوردشاير بول ترير. هذا الكلب مكتنز ومفتول العضلات وشجاع وعنيد. عادة ما يكون لطيفا مع الناس ومع الأطفال بصفة خاصة، ولكنه من الممكن أن يكون عدوانيا مع الأشخاص المجهولين أو الحيوانات الأخرى. رقم 3. كلب ستافوردشاير الأمريكي. هذه الفصيلة من الكلاب اجتماعية بطبعها، وتستمتع بصحبة الإنسان، فهو يحب الحماية الخاصة في صغره، ولا يمثل أي خطر بالنسبة لأطفال المنزل، فهو يعرف كيف يميز حدوده عند اللعب معهم. وبما أنه ليس من الفصائل التي تنبح دون ضرورة، لذلك فيمكن اقتناؤه للحراسة، فهو يستطيع أيضا التعايش مع الحيوانات الأخرى إذا تم تدريبه جيدا في سن صغيرة، فهو يبدو لطيفا مع الحيوانات الأليفة الأخرى. وعلى الرغم من ذلك فإنه لا يرفض تحدي أي كلب آخر، وعند الشعور بالتهديد حتى ولو كان من إنسان أو أي حيوان آخر، فهو لن يتردد في إصدار ردة الفعل. رقم 4. روتفايلر. هذا الكلب واثق كثيرا من نفسه، وعادة ما يلاحظ كل ما يحيط به. يحب حماية المنزل والعائلة، وهو كلب ذكي ذو قوة شديدة وقدرة كبيرة على التكيف، كما أنه ذو إرادة قوية للعمل، مما يجعله صديقا وحارسا جيدا، كما يمكن استخدامه لأي غرض آخر. ومثل أي فصيلة أخرى تقع التصرفات الصغيرة من هذه الفصيلة بوجه عام نتيجة لصاحب أساء معاملته أو أهمله أو قلل من اختلاطه بالمجتمع، وعلى الرغم من ذلك تعتبر قوته خطرا مضافا لا يجب تجاهلها. رقم 5. دوغو أرجنتينو. هذا الكلب قوي للغاية، ولديه قدرة كبيرة على التحمل. إنه ذو هيئة صلبة ومفتول للعضلات ولا يشعر بألم، ولديه القدرة على العراك مع حيوانات أكبر منه حجما وحتى قتلهم. إنه وفي للغاية مع صاحبه، وعادة ما يكون مطيعا ولا ينبح، كما أنه هادئ ومتزن، ولكن من الممكن أن يكون عنيفا إذا لم يتم تدريبه بشكل صحيح منذ الصغر. رقم 6. فيلا البرازيلي. يعرف هذا الكلب بفطرته الحمائية، كما يعرف بحذره الشديد مع الغرباء وسرعته عند التعامل مع صاحبه أو الدفاع عنها. إن إخلاص وطاعة فيلا البرازيلي مذكور في المقولات الشعبية البرازيلية. رقم 7. سوتا إينو. إنها فصيلة من الكلاب من أصل ياباني. إنه أحد الكلاب المفضلة بالنسبة لمحبي الكلاب الضخمة في جميع أنحاء العالم. لقد ظهرت هذه الفصيلة في منتصف القرن التاسع عشر، عندما تم مزج أكثر من فصيلة أوروبية من ذوات الحجم الضخم، مثل الكلب الدنماركي الضخم أو الماستيف أو سان بيرناردو أو البولدو أو البوينتر الألماني مع الشيكوكو،
وذلك لاستخدامهم ككلاب للعراك والحماية. رقم 8. أكيتا إينو. لهذا الكلب شخصية متحفظة وهادئة، وربما يبدو صامتا أيضا في مواقف مزعجة ذات أهمية صغيرة، ولكن بالنسبة للكلاب الأخرى من الممكن أن يلعب دور المسيطر، إلا أنه لن يبدأ بالمواجهة إذا لم يبدأ أحدهم بإزعاجه. يجب أن يتعود على الاجتماعيات منذ صغره مع أنواع الكلاب والحيوانات الأخرى التي تعيش معه، وبذلك نحصل على كلب متزن. بالنسبة لأصحابه عادة ما يكون محبا ووفيا وحاميا لهم، كما أن له طابعا صدوقا مع الجميع إذا لم يظهروا أي نوايا سيئة. إنه لا ينبح كثيرا إذا لم يكن هناك سبب ضروري لذلك، فعندما ينبح أكيتا يجب الانتباه له. تلعب فطرته للحماية أهمية خاصة تجاه عائلته وممتلكاته. يمكن لهذا الكلب أن يعيش داخل المنازل لطالما يتم تدريبه يوميا. رقم 9. دوبرمان. شجاع وحنون وقوي وجريء وأنيق. بهذه الصفات الخمس يمكننا تعريف الدوبرمان. بلا شك إنه كلب ذو طابع نشيط وهو مندفع وفخور بنفسه. لطالما تلقى تدريبا جيدا سيبدو لطيفا واجتماعيا، ولكن إذا لم تتم معاملته كما يجب ربما يتحول إلى كلب عنيف وخطير وغير مستقر المزاج، وهذا يرجع إلى قوته الجسدية الهائلة. يحتاج إلى مالك واثق وهادئ ليستطيع التعامل معه بشيء من الصبر، والأهم من ذلك أنه يحتاج دائما إلى الحب. إنه وفي للغاية ويعتمد كثيرا على العائلة، وبذلك سيظهر دوبرمان الطاعة التامة لمالكه. رقم 10. الماستيف الإنجليزي. لا يمكن أن يلتبس شكله مع أي كلب آخر، عادة ما يكون محاطا بالأطفال، وهذا لا يمثل أي مشكلة بالنسبة لهذا النوع، لأنه كلب هادئ مع الأطفال. ولكن تبدأ المشكلة مع هذه السلالة عندما يتم إجبارهم على أن يكونوا محاطين بأشخاص مجهولين بالنسبة لهم. لا يحب هذا النوع من الكلاب أن يتم مضايقته أو إجباره على فعل أي شيء، ولهذا يجب تعليمهم كل شيء منذ الصغر. إذا لم يتم ذلك ربما يتحولون للعدوانية عندما يصبحون كلابا بالغين حتى مع أصحابهم.